مرحبا واهلا وسهلا فيكم عن جديد من مطبخ حلو مالح مع فاطمه. اللي بشوفني اول مره انا فاطمه وهيدا مطبخي. اهلا وسهلا فيكم. بدي منكم قبل ما نبلش تعملوا لي سبسكرايب للقناه من خلال الضغط على زر الاشتراك ولايك وشير لاصحابكم، وتفعيل الجرس ليوصلكم كل الوصفات اللي انا عم اقدمها. اليوم نحن انا وياكم حنعمل وصفه جديده وطيبه، هي كعك العباس بهالجو البارد. مثل ما شايفين برا جو بارد وسقع، حبيت اعمل لهم للاولاد كعك العباس. فخلينا انا وياكم نشوف المقادير والمواد المطلوبه لنعمل هيدي الوصفه الطيبه. تابعوني على قناتي، وما تنسوا الاشتراك بالقناه ولايك وشير وتفعيل الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. يلا انا وياكم نشوف شو بدنا نعمل بهيدي الوصفه الجديده. مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اليوم عنا وصفه جديده اللي هي كعك العباس. عنا كوبين من الحليب الساخن. أول كوب، وتاني كوب. طبعا نحن مثل العادة انه حنفحص الخميرة اذا بتشتغل. حنحط ملعقتين سكر عفوا. نحرك الحليب مع السكر. السكر دايما مثل ما بنقول وبنعيد انه بيساعد الخميرة عشان تشتغل اسرع. 3 ملاعق من الخميرة الفورية، وبدنا نغطيهم ونتركهم ربع ساعة لنشوف الخميرة كيف عم تنفخ، او نفحص الخميرة اذا بتنفخ، اذا منيحة بنكمل او لا. حطيناها على جنب مثل ما شايفين. خلينا هلا نحضر النواشف سوا. النواشف بدنا طبعا كيلو من الطحين، يعني بيعمل 5 أكواب، أكيد مطحونين. عفوا منخولين. هنخلهم حطهم كله. بعد ما نخلنا 5 كبايات طحين اللي هن كيلو، ما نحط 2 كبايات سكر أبيض. هاي كباية وهاي كباية. كمان بدنا نحط تقريبا كوب ينسون مطحون. انا ما طحنته طحنة كاملة، نص كوب ينسون مطحون. رح احط رشة ينسون غير مطحون، واكيد بدنا كمان عقدة صفرة، ملعقتين عقدة صفرة. كمان رشة ملح، وبحدود ملعقتين سمسم ابيض. لا 3 ملاعق ححط لانه بيعطوا نكهة طيبة. هيك مثل ما شايفين شو صار عنا: طحين وسكر وينسون مطحون. انا طحنته عندي على المكنة، اذا ما في عندكم مطحون فيكم تطحنوه انتو بالبيت. ورشة ينسون عادي، وعقدة صفرة، ورشة ملح، وسمسم ابيض. طلع الخمير انا وياكم ما شاء الله شايفين كيف انتفخت، معناتها الخميرة شغالة 100%. رح احط فوق منها 3/4 كوب زيت زيتون. وبدي اخلط المواد الناشفة مع بعضها قبل ما احط الحليب السوائل يعني على النواشف. خلينا نخلط النواشف مع بعضهم. هي بحطوا لها زيت زيتون لانه هي اكتر شي بيعملوها بموسم الزيت الزيتون، وبيعملوها بموسم عاشوراء. كعك العباس بسموها نسبة الى العباس ابن علي عليه افضل الصلاة والسلام. رح احط السوائل مثل ما قلنا لكم، وبدي اخلطهم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني صار عندنا 2 كبايات حليب و5 كبايات طحين. هلا في منهم بحطوا لهم طحين فرخه، بس انا ما بعرف، ما بفضل. ما بعرف، انا معود اني اعملهم بطحين عادي. هلا بدي اخلطهم واعجنهم. طبعا بس اخلطهم بدي اعجنهم بايدي. زيت ولميتها لزقت شوي معي، حطيت زيت على ايدي
ولميتها مش الحال. هلا انا حشيلها من هيدا الجات، حطها بجات نظيف وانطرها شي ساعتين لتخمر العجينه. بتعرفوا نحن هلا بالشتويه والطقس بارد، ححطها شوي اغطيها وحطها حد الدفايه لتنفخ معنا. حطيناها بجات جديد وبدنا نغطيها ونلفها مثل ما قلت لكم حد الدفايه، خليها تخمر وبعد ساعتين بشوفكم ان شاء الله. شايفين بعد ما حطينا العجينه ساعتين انتفخت وصارت روعه فعلا. بحشيلها ما شاء الله، يعني فعلا عجينه بتجنن. هيا نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. بحشيل انا نص نص. صار جيبي لي كبايه ماما بكاسه اقطع فيها. بحط انا زيت فنجان. حط زيت حد زيت نباتي عشان ما اقطع اصابيع الحيوان وقت ما اقطع العجينه. شوي طاولة زيت والعجينة جهزتها. بحشيلها من الجار. بحشي منها نص وقطع مدة وقطعها بقطعها عشان اعملها دوائر وطبعها بهي الطبعة. هي الطبعة ضروري تكون عندكم عشان تعملوا كعك العباس، عشان بلاها ما بيمشي الحال. اي شكل من جوا غير هذا الشكل ما بيأثر، بس مهم يكون عندكم طابعة. حطها حرقها. صار يعني الخميره شغلانه مظبوط، المشتغل مظبوط. على كل الصينيه رح ارجع العجينه هلا عشان اخذ راحه الشغل هون. نبدا بهذا الشكل. ريحتها عن جد ريحتها روعه، ريحتها كثير طيبه. يعني خلي شوي فيها سماكه كرمال ما عشان تطلع شوي سميكه تطلع اطيب. هلا بكاسه باي قطاع عندكم تقدروا يكون يعني الحجم اللي انتم بدكم اياه تقطعوها بهالشكل هيدا. عشان يطلع نفس الشكل. هيا شوي كمان. حبة هوا. بهالشكل انا بكون قطعتها كلها. طبعا العجينة برجع بعجنها كمان، برجع برقها وبرجع قطع. هون دهنيها بالزيت عشان ما تلزق فيهم. رح نجرب انا وياكم. تمام نرجع ندهنها بالزيت. شايفين؟ رجع بدهم شوي زيت. كمان بتغطوا حتى تاخد الشكل. صينية أكيد أنا كنت دهنتها زيت بقطع. وطبعا يلي يدي يلي بالشاية. هيك بكون أنا دهنتها بالزيت كلها وبدي أنقل عليها القراص اللي أنا عملتهم. هلا في عنا كمان طريقة ثانية غير اللي إنه بالكاسة تقطعوهم. في عنا يعني بتعملون هيك. إذا ما حبيت تقطعوهم على الكاسة أو أي قطاعة مدة هيك. طبعا ضروري تحط زيت دهن بس مش أكتر أكيد. هيك بقطعهم. وهي طريقة جيبها هيك كتلها تصير هيك. تاني نفس الشي. تالتة هيك أنا خلصتها. هلا كل وحدة بوحدتها راح كمان كل مرة بنعمل منها شوي زيت وبتكبس عليها. تاني كمان نفس الأمر. يبدأ أول شوية تكبس عليها مثل ما هي ما بيأثر. إذا هيدي خلصت وهاي وهيدي نقطع عليها منيح. هيك بكون خلصت. رح احطها بالفرن. ولعت الفرن من تحت.
وهيدول كعكاتي ممكن هيك خلصنا. شايفين طراوتهم وطعمتهم كتير طيبة، أكيد أكلت منهم ودقتهم. فهيدي الوصفة كانت اليوم. وهيك بكون نحن انا وياكم وصلنا لنهايه الفيديو. وهيدي وصفتي خلصتها، قسمتها يعني طرايا كتير. شوف شو طرايا، وكتير طيبين، دقتهم كتير طيبين. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، اشتراك وشير وتفعيل الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. من مطبخي مطبخ حلو مالح مع فاطمه، بقول لكم باي والى اللقاء بوصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله.